صباح عليكم الزينات، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ سمحوا لي ما طولت عليكم، كانوا عندي واحد الصوالح. جبت لكم اليوم واحد الحشا خفيف ساهل ماهل ما فيه والو. توحشتي الماكلة تاع برا وما كاش تخرجي تاكلي ولا ما بغاش يخرجك، اروحي ديريها غير في الدار. شوفوا داك السكالوب يجي شباب ويجي يبلي تيدوب في الفم مع ديك الصلصه اللي درتها لكم، مع هذيك البطاطا تجي طايبه زبدة وتجي محمرة ومجمره، تجي ما شاء الله ما تقليها ما والو. ها هي زينة تاعي شبات. انا عندي حبات بطاطا غسلتهم نقيتهم وغادي نقطعهم هنايا، قطعيهم كبار شوية. قلت لك هذه ما غاديش نقلوها، غادي نحمروها غير في الكوشة. شوفوا كي تقطعيها هكا، غادي نكمل كاع نقطعها. نجيب هنايا طاجين، نجيب هنا طاجين ولا قدره ولا اللي عندك، ندير فيها شوية تاع ماء وندير شوية تاع ملح ونديرها تغلي. هنا من نديرها تغلي ما تخليهاش تغلي بزاف، غير شوية قد ما يدخلها طياب طفي عليها وصفيها. المهم ما تخليهاش طيب بزاف. نروحو هنا نوجدو سكالوب. هنايا سكالوب على حساب العشاء اللي باغي ديري ولا على حساب العائلة ولا كي عارفه. انا هنايا درت زوج طروف غسلتهم نقيتهم وقطعتهم. هنا غادي نقطعهم بالطول باش السكالوب تاعنا يجي شباب. هنا قطعي كيما تبغي، غادي نخلطوهم في ديك الخلطة وكاع جو غير شابين وجو عشوائيين. نروحو هنا نوجدو الخلطة. عندي هنا كاس تاع حليب، حبه تاع بيض، نجيب هنا les épices. هنا عندي شوية تاع ملح، شوية تاع حروش، شوية تاع كركم، شوية تاع ثوم، وشوية تاع بصل غبرة. هنا les épices اللي عندك ديريهم، زعما تبغي ديري غير الحرور والملح وشوية تاع ثوم ديري هاكا. غادي نخلط مليح. دير هنا الفرينة، هنا الفرينة درت نص كاس، غادي نخلط ونشوف هاكا. انا الخليط تاعي مازال راه خفيف شوية، غادي نزيد زوج مغارف تاع فرينه وندير هنا مغرف تاع مايزينا. المايزينا تخلي لنا الدجاج تاعنا مقرمش من برا. ودرت هنا مغرف صغيرة خميره تاع ال gâteau. ال gâteau تخلي الدجاج تاعك يجي منفوخ ويجي شباب هكاك، شغل يجي مقرمش من برا ويجي طري من الداخل، تعرف يجي ما شاء الله. نجيب هنا السكالوب تاعي وغادي نديرها في ديك الخلطة. هنا مادام تخليه في ديك الخلطة يريح، مادام السكالوب تاعك يجي بنين ويجي طري. لا بغات تخليه يريح غير ساعة هكا. غادي نغطيه هنا ببلح، ما كانش عندي ساشيات، وغادي نخليه وقت ما درته. نروح هنا نشوف البطاطا. شوفوا البطاطا صفيتها. هنا البطاطا زيدت لها طيب شوية، نتوما ما تخلوش طيب بزاف. نروحو هنا نوجدو الخلطة. عندي هنا شوية تاع كركم، شوية تاع فلفله حمراء، شوية تاع ثوم غبرة، شوية تاع بصل غبرة، شوية تاع حرور، وشوية les épices تاع الدجاج. هنا تبغي تزيدي les épices، تبغي تنقصي، اللي عندك ديري. درت هنا 4 كاس تاع زيت، غادي نخلط دوك les épices مليح وندير البطاطا. هنا البطاطا قبل ما ديروها خلوها تبرد غاية، قلت لكم ما تزيدولاش طيب هكا باش ما يتخلطوها ما تعجنلكمش هكا. وغادي نخلطها نشي على كلشي تاعي، خليتها تحمى. غادي نشرب ديك البطاطا كاع بهذيك الخلطة وندخلها طيب. من نشوفها طابت شوية من تحت نشعل عليها من الفوق، ما غادي نغطيها ما والو هكا. غادي ندير شوية تاع واحد ربع كاس تاع ماء هكا وغادي ندخلها. نروحو هنا نشوفوا الدجاج تاعنا. شوفوا داك الدجاج كاع شرب ديك الخلطة تاعها، تعرفي راه يتفحفح. نجيب انا شوية تاع خبز مطحون، ندير معاه شوية تاع فرينه هكا باش ما نقعدش نخلط في الفرينة ونخلط في الخبز، خلطهم كلش مع بعض. انا دايرة معاكم من قبل la chapelure كيفاش تصنعيها في الدار. تبغي ديري معاه شوية تاع الشيبس، ديري معاه شوية تاع مايزينا، ديري معاه خميره تاع الكاطو، تخلطي كلش وديريهم في بيدو. كي تبغي ديري سكالوب تاعك غير مديه في ديك الخلطة وديريه يطيب، تعرفي كي يجي شباب، يجي متفخ ويجي مقرمش هكا. شوفوا شربتهم مليح بهذاك الخبز. هنا الخبز يكون مطحون خشين شوية ما يكونش رقيق. شوفوا انا شربتهم كاع وندير الزيت تاعي يحمى هكا. شوفوا قلت لكم غير شوية تقطع لكم غاية، surtout من تقطعوهم زعما رقاق. ماشي لازم يكون عندك سكالوب بزاف، ولا قلت لك غير طرف واحد وتقطعي شرائح رقاق يقطع لك غاية. الا درت ديري معاه بطاطا ولا كنت ديري معاه خضرة sautée وكاع يقطع لك واحد 3 طباسه، كل طبسه ديري فيه شوية سكالوب، شوية بطاطا، شوية خضرة sautée، زعما يجي غاية شباب. خطره على خطره هكا الواحد يبدل يدير حاجة خفيفة للعشاء، ماشي دايما زعما مرقه. صاي المرقه مليناها والله، تقعدي تحبري وتدبري شا باغي ديري. هيا اختي غير كيما هكا في الدار وزوقي لهم العشاء بلا ما تروحي تاكلي برا. انا غادي نكمل كاع نحمرهم نقلعهم ونروح نوجدوا la sauce اللي غادي نقدموها معاه. هنا الصلصه عندي 3 حبات تاع فرماج، شوية تاع ثوم غبرة، شوية تاع ملح. الفرماج اختياري، تبغي ديري تبغي ما ديريش. ندير هنايا شوية تاع ربع كاس تاع حليب وفوق الربع بشوية تاع زيت، دائما الزيت اكثر من الحليب. ندير هنا عصره تاع ليم وشوية تاع معدنوس. انا باش ما نقويش الزيت بزاف درت الفرماج هكا باش تجيني ثقيلة. تبغي نتيا ما ديريش فرماج ولا ما كانش عندك ديري نص كاس تاع زيت هكا باش تجيك ثقيلة. انا عوضتها بالفرماج. ندخليها تبرد ونروح نشوفوا البطاطا. شوفوا البطاطا كي طابت شابه، قلت لك تجي شابه وتجي ناشفة وتجي فيها ديك ريحه تاع les épices يا بنتي، تجي ما شاء الله زعما خير ملي تقليها. شوفوا البطاطا كي تجي شاده روحها. تبغي قبل ما تخرجيها من الكوشة ترابي فوقها شوية تاع فرماج وتحطيها مع الاسكالوب تاعك ولا مع الدجاج ولا زعما الحاجة اللي باغي تقدميها معاها. غادي نكمل كاع نديرهم في الطبسي. وها هو العشاء تاعنا. شوفوا كي تجي شباب، قلت لك يجي ما شاء الله هكا حاجة خفيفة وسهلة، زعما بلا ما تضلي تخمي ديري مرقه ولا ديري المرقه، رانا كل يوم نديروها. شوفوا ديك البطاطا كطيب شابه، وشوفوا ديك la sauce كي تجي ثقيلة، وداك السكالوب قلت لك يطيب زبدة، يجي مقرمش من برا ويجي متفخ ويجي طري من الداخل. هذيك الخميره تخليه متفخ قلت لك، وديك المايزينه تخليه مقرمش غاية شباب. غادي ندوق ديك la sauce، شوفوا كي تجي. هاي الزينة تاعي الشابات اللي دخلت وشافت الوصفات، ما تنساش ديري j'aime واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلوك كاع الوصفات الجديدة والسهله. هيا روحي تروحي روحي، bye bye.